وهذا السوريمي الابيض فيه شوية ديال اللون البرتقالي. هنا كان كثير عندي بيبروني، نقصت وضعت السوريمي. المهم كتبقاو تزينوها وكتلعبوا بهذوك المربعات كما بغيتو. والحشوات انايا غير هادوك كاقتراح، انت تقدري ديري اي حشوه عندك في الدار وتزلقوها بهاد الطريقة كما كتشوفوني. كتهزوها، ما تهزوهاش لان الا هزيتوها غادي تخسر. تزلقوها في الطاوه بهاد الطريقة. داكشي علاش قلت لكم خدموا فوق الورق sulfurisé. هذه هي النتيجة. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وبلا ما نبقى نشكر لكم فيها راها نتيجتها باينة وواضحة وتحفه. الى اللقاء.